ريان من هو الحسين؟ هو ريحانة رسول الله صلى الله عليه وسلم. ما شاء الله. من هو الحسين؟ هو راكب منكب الرسول صلى الله عليه وسلم. جيد. يا مبشر من هو الحسين؟ هو سيد شباب أهل الجنة. جيد ما شاء الله. يا أسد من هو الحسين؟ هو الحبيب بن الحبيب. جيد ما شاء الله. يا وسيم من هو الحسين؟ هو سبط الرسول صلى الله عليه وسلم. من هو الحسين؟ هو محبوب الصحابة. أحسنت. هذا من هو الحسين؟ هو إمامي والإماني. أحسن. من هو الحسين؟ وابن بنت الرسول صلى الله عليه وسلم. فداء من هو الحسين؟ هو من أمرنا بحبه. جيد ما شاء الله. عبد الرحمن من هو الحسين؟ هو المجاهد في سبيل الله محب أبي بكر وعمر رضي الله عنهما بريء من مبغض الصحابة رضي الله عنهم. يا أسامة من هو الحسين؟ هو حامل لواء التوحيد بقاطع البدعة بريء من المشركين. والسلام. ريان من هو الحسين؟ هو ريحانة رسول الله صلى الله عليه وسلم.